السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله تكونوا لاباس وان شاء الله تكونوا مهنيين وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. قبل ما نبداو نصلوا ونسلموا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. كما تشوفوا البنات، هذا السحور تاعنا، شريت هذا الصابلي، هذا هكا يبان اللون تاعو محروق وماشي محروق، حتى انا اول مرة كي شفتو حسبته محروق، فيه شغل شوكولا هكا في اللون تاعو يهبل يهبل راتب خلاص. وش هو ال défaut تاعهم؟ تلقاوهم صامتين واحد الزي. انا اصلا ما نحبش حاجة حلوة، ماشي هو يجي صامت بصح يذوب في الفم يهبل. هو فيه واحد الكوكا مليح يهبل، شو فيه السماطه ما نعرف ناقص. انا اصلا ما نشتيش الحلويات، الكاطو يكون حلو بزاف بصح السماطه تاعو bizarre شوي. سحرنا به كما تشوفوا. انا بغيت ندير دجاجه محمرة، جبت الدجاجة هذه فيها كيلو 800 غرام، قلت نربي شوية ثوم على خاطر الدجاج محمر يحتاج ثوم بزاف، الكمون، الموطارد والطماطم تاع الحب، هذو يحتاجهم بزاف. خلاص درت الثوم، كثرت الخل، طماطم تاع الحب، اي طماطم تاع ال concentré تاع ال boîte، والزيت، الملح، فلفل الكحل. ومن هي هذيك الصحنه اللي من هي درت فيها الزيت والثوم والملح على جلت والفلفل الكحل على جلت الروز. هذو ما نديرش فيها الخل والفكير، هذوك درت فيهم الكمون، الفلفل الكحل. قلت لكم ندير موطارد، نديرو غير في تاع الدجاج، ما نديرش في تاع الروز. même الطماطم درت غير في تاع الدجاج، ما درتش في تاع الروز. الروز طيبته في الماء وحده، ماشي طيبته طاب، غير لحتو في الماء برك ونحيتو يتنحالو شوية النشا هذاك. درت كعبه تاع جامبو، ربع تاعها درتو في تاع الروز والباقي درتهم في تاع الدجاج. الدجاجة تاعي نظفتها، غسلتها مليح، غسلتها بالخل مليح، نظفتها قباله قباله، وهاي واجدة باش نحشيها. جيب الساشيات تاع ال four على خاطر نطيبهم في ال sachet تاع ال four. ها هو الروز تاعي هنا، غير لحتو في الماء تاع بسمتي، غير لحتو في الماء مغلي غير شوية برك تنحالو شوية العجين، غسلتو مليح ساعة قبل ما نلوحو، وتلوحوه في الماء بلا ملحة باش ما يجيكمش مالح. نخلطوه مليح، نديرو الساعة هذه كيف حنقولو الخلطة تاعنا هذه اللي باش نديرو بها الدجاج محمر، ندهنوه الساعة من الداخل مليح وتحت الجلد تاعو نحشيوه، ندهنوه مليح مليح باش تدخل البنه في الصدر، باش نحشيوه ما ندهنوهش complet، نحشيوه الساعة على خاطر كي تدهنوه بعد تبداو تحشيوه يفسد لكم الدهان هذاك كله يروح. نحشيوه مليح مليح على خاطر من بعد راني نغلق بالجلده، عنده l'espace واني يتنفخ الروز تاعنا. قلت لكم البنات نحشيوه مليح. الروز تاع الدجاج محمر انا نموت عليه على خاطر تجي فيه بنه عظيمة، اصلا يطير في وسط الدجاجة يجي بنين، هذاك la sauce اللي تسيح من الدجاجة تسيح فيه بعد. وحنا نسقيوه ونقفل الجلد هذيك باش نخلي له l'espace. ما تقولوش انا عمرتي بزاف وما نعرف واش. انا جبت هذو les cure-dents هذو تاع اللي نديرو فيهم salade fruits، المهم هذو كنت نغلق بهم على خاطر ما عنديش les cure-dents هذوك الصغار، انا غير نطير لهم الكعبار هذيك تاعهم نغلقها و l'espace. شوفوا الجلد هذه تخلي الروز تخلي له l'espace وين يتنفخ يطيب يتنفخ في عقله. بعد ما دهناها وحشيناها نغلقوها، وكي نكملو نغلقوها حنا نعاودو ندهنوها هي من برا، ندهنوها مليح مليح وشوفوا نقفلوها مليح. وكي عاد هذو كبار والله غير تحلت لي الجلدة كي طاب وتنفخ الروز قطعها، بصح لاباس ما خرجش، بقى هو هو. دوك تشوفوا معايا في الفيديو. هنا الدجاجة تاعي واجدة، نعاود ندهنها على برا. تحبوا تستعملوا يديكم، تحبوا تستعملوا الفرشات، كيف تحبوا، ما كانش قد واحد يخدم بيديه. انا درت الثقبات هذو باش نحشي فيهم la sauce هذيك باش يجي الصدر تاعي يجي بنين. درت même في الرجلين جاو بنين خلاص، جاو يهبلوا. شوفوا البنات ما كانش قد واحد يستعمل يديه، صراحة راحة خي الواحد يديه نظاف، نستعملوا يدينا ندهنوها مليح قباله قباله، تجي خير من تاع برا ولا تجي بنينه. على بالي تاع برا بنان، même هذه بعد تجي تهبل تهبل. ديروها في داركم، ما نديرش معاها ياغورت ولا حاجة، ما نديرش. Yaourt nature هذاك ما نديرش خلاص. La sauce اللي تبقى نديرو فيها فنجان تاع الماء، نشلوها مليح ونلوحوه مع الدجاجة، نلوحوه على جنب برك ونغلقو مليح ونثقبوها 3 ثقبات ولا 2 ثقبات. ال sachet هذيك كيما تشوفوا ثقبتها 3 ثقبات ونحطوها في ال four. هنا راح ندير معاها la purée باش la sauce هذيك اللي تسيح من الدجاج ندير معاها la purée. هنا قلت ندير شوية كريم هكا. هما اصلا حنا هنا صايمين 9 ايام هذوك. هنا هذا اليوم الاول تاعنا، راني صورت لكم الايامات هذوك كل وشي هو مازال ما درتش les vidéos، ما درت لهمش المونتاج عليها، ما حطيتش، والانترنت عندي ضعيفة خلاص. وتشوفوا الايامات هذو مع الباك والاخر ما كانش خلاص. درت 2 كيسان حليب والمغرف تاع السكر، دركا ندير 2 مغارف تاع نشا. قلت لكم البنات ما تكثروش نشا، انا كثرت، انا نحبو يجي قباله ثقيل. وشي هو هنا ما عنديش الذوق تاع الليمون، شريو الدغزه تاع الذوق تاع الليمون ب10,000. انا ما قدرتش نخرج، كنت صايمه وعطشانه ما قدرتش نروح نشري. درت 2 ساشيات تاع الفلون نخلطهم مليح ونحطوهم يطيبوا حتى يعقدوا، ونحطوه في الفريجيدير نخلوه يبرد. كما تشوفوا البنات نخلطوهم مليح وهو في البارد، ومن بعد نحطوه شوفوا كيفاه ثقال، ومن بعد كي نحوه نحطوه في الفريجيدير يبرد حتى يحكم روحو ييبس باش نخدمو به la crème chantilly تاعنا. كما تشوفوا البنات انني كثرت له النشا، نتوما ما تكثروش بزاف. درت معاه الممزوج وندير معاه الشربات على خاطر ما عنديش ال goût تاع ال citron. هنا وبرد لي، ها هو كي حكم روحو. نديرو معاه 2 بيض تاع ممزوج تاع الليمون، ونديرو معاه كاس ونص تاع la crème fraîche، ال crème chantilly. راني كملت ال pâte هذاك، راني ما صورتش برك، راني درت 2 بيض تاع ياغورت. هنا درت ال crème chantilly، نديرو كاس ونص تاع ال crème chantilly. ما ديروش نشا بزاف لا كان تحبوا ديروه، وديروا معاه الذوق تاع ال citron. انا ما يعجبنيش تاع ال citron، نديرو على جلد راجلي، انا نشتي تاع ال fraise، نموت على ال fraise. كاس ونص تاع شونتيي ونضربوها مليح، جاني ناشف راني نلوحلو هنا citron، شربات تاع ال citron يزيد له في ال goût. ولازم لازم لازم الذوق تاع الليمون لازم. هنا راني لوحت بشوية ونخلط، راني زدت لوحت تقريب كاس، تقريبا الكاس غير ربع ولا، ونخلط مليح او مازال لداخل عاقد. نخلطوه حتى يديرنا يحكم روحو، يديرنا منقار هذاك تاع ما يهبطش هكا، تلقاوه مليح. نغطوه ونحطوه في الفريجيدير، خليته ساعتين في الفريجيدير حتى قباله يبرد ويحكم روحو. نعاود نجبدو ونعاود نضربو مليح ونخدمو به. هنا الدجاجة تاعي هنايا طابت، نقطع عليها ال sachet ونجبدو بالعقل. هنا راني قطعت ال sachet، شوفوا ساحت منه la sauce تاعو، نجبدو بالعقل برك باش ما تزبدناش الدجاجة تاعنا. هاي la sauce نعاود نسقيها، نحيت شوية la sauce باش ندير بها la purée، راني حطيتها à part. وهنا نعاود نسقيها مليح ب la sauce هذه ونعاود نرجعها في ال four تحمار. ومن بعد كي زدت عاودت جبدتها la sauce تاعنا هذه نصفيها الساعة، نحي منها الشوائب اللي طاحوا من sachet تاع البلاستيك، على خاطر يدير فيه شوية الحريق هذاك في ال sachet، كي تسيحوا la sauce يطيح فيه هادو الطراف هادو الكحل. نصفيوهم باش نعرف نصفي نحي الزيت هذاك اللي يجي الفوق، نسيحو فوق الدجاجة تاعنا باش تزيد تحمر مليح، وعلى الروز هذاك باش يجي بنين قباله قباله. كيما تشوفوا البنات هنا نصفيو la sauce تاعنا هذه. تحبوا ديروا الدجاجة بالروز تاعها برك، انا درت معاها la purée على خاطر الليلة هذه تاع الدجاج جا خويا فطر عندنا. كيما تشوفوا نحي الزيت هذا اللي يجي الفوق هذا كل نسقي به الدجاجة تاعنا. شوفوا البنات زدت عاودت جبدتها، نهار الاول سقيتها ورديتها، ودركا زدت عاودت جبدتها نزيد نسقيها، نسقي شوية هذاك الروز هذاك اللي لداخل، تجي طربق تهبل تهبل. نسقيوها مليح بالزيت. شوفوا البنات لاحظوا بلي نهز في الزيت باش la sauce هذيك نخليها la purée، راني نهز في الزيوتات هذوكا يزيد قبله يخليها تحمار مليح مليح. انا طايبه زبدة ساعتين وهي في ال sachet طايب، خليتها بالعاني مادام عندي الوقت ومازال الحال على الفطور، والله خليتها ساعتين في ال sachet، ومن بعد كي فاتو ساعتين باش نحيت لها ال sachet وقاعدة نحمر فيها. كيما تشوفوا البنات زبدة الروز، زبدة وبنين لدرجة ما تخيلوهاش. هنا la purée تاعي درت لها الفرماج شوية زبدة نرحيها، وهنا الدجاجة تاعي هاي واجدة راني نحيتها، نحيو الروز هذاك اللي فيها الداخل. شوفوا البنات على حبه ما يلقصش بسمتي، بسمتي هو الروز مخير، ديروه بالبسمتي ديما، على خاطر كون ديروا تبالي نوع اخر قادر يعجن لكم، ولا بسمتي يبقى حبه وحده اختها مزربع. قالاش les Algérois ولا مزربع، ها يبقى شوفوا كل كعبه وحدها وبنين لدرجة كبيرة، والله البنه تاعو تسخف. ما عنديش الزيتون باش ندير فيه الزيتون، كان ما عنديش باش ندير له الزيتون، وبالتالي ندير له الزيتون، ندير له شوية سناريه، سناريه فنينت باش نروح نقص السناريه، والاخر فنينت صراحة راحة، وبالتالي ندير شوية سناريه شوية دبشه شوية زيتون. خطره جاية ان شاء الله كان ما عنديش الوقت وخفت لي يفوتني الحال، خفت لا ما طيبليش ولا حاجة الساعة، والله خليتها وكفاني الوقت وحطيت وكل شو، والحمد لله فطرنا والحمد لله. هاي الدجاجة تاعي هنا واجدة، la purée تاعي ثاني واجدة، ندير لها la sauce هذيك من الفوق. الكسرة ما خبزتش، شراو الخبز، شرقت واحد السخانه، سخانه عظيمة، même الصيام تاعو بعد صعيب تاع الصيف والله. انا نعدلها في رجلها باش ما تبقاش مدرقه بالروز. درت سلطة تاع الحاتي المصرية تاع اخوان تاعنا المصريين، نشوفهم ديما كي ياكلوها، انا ما درتها تشبه لهم برك، ما درتش هما يديروها بالقارص، انا ما نشتيش قارص في السلطة، ويديروا فيها الماء، انا ما نحبش ندير فيها الماء، درتها ب la sauce تاعنا عادي تاع السلطة العادية، شربات غازوز كيما تشوفوا البنات. هذيك la sauce قلت لكم ندير بها la purée، كلشي بارد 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 مع العطش هذا، نحبو غير حاجة باردة. السلطة هذه تسخ فيها سناريه مربيه في الخشين شوية، فيها الخيار الطماطم البصله الزيتون. شوفوا البنات، شوفوا تهبل الدبشه بعد، فيها الدبشه والفلفل الحار، حتى الفلفل الحار اصلا هي تجي حارة. سلطة الحاتي ديروا في اليوتيوب برك سلطة الحاتي. هنا راني عاودت ضربته، جبته من ال congélateur، عاودت ضربته وجبت les madeleines، ما عنديش شريت ال madeleines هذوك، درت فتت ال madeleines في الكيسان هما الاولين، قلت ندير عليهم la crème هذه، جات تهبل. بصح يكون جا ال goût تاع ال citron تجي خير، بلا ال goût تاع ال citron جات ناقصه شوي. انا درت مغرف سكر، اللي يحب الحلاوة بزاف يكثر يدير زوز مغارف، ولا انا نحبها الحلاوة تاعها ما تجيش مدوزيه حتى قلبك يضرك. هاي la purée تاعي واجدة، درت لها la sauce من الفوق. هذا هو الفطور تاعنا كيما تشوفوا. هنايا يعني راح ندير ال madeleine هذه تاع الشري برك، درتها لتحت وندير عليها la crème كيما تشوفوا البنات. هاي الدجاجة تاعي زبدة ساعتين وهي في ال sachet، زبدة زبدة زبدة، ما قدرتش نفتت قدامكم، خويا مقابلني في الطابله، ما نشتيش نصور كي يكون معايا كاش حد. شوفوا la crème تاعي راني درت لتحت، درت ال madeleine هذيك، والفوق درت la crème تاعي، زينته بالكرز هذا، ومن بعد حطيت شرائح تاع ال citron برك باش يعرفوا بلي citron. اصلا كي ديروا ال goût تاع ال citron يعطي له حتى اللون الاصفر، بعد يجي لونه شوية هكا صفر هكا مع ال goût تاع ال citron يجي طربق. ودرتو بالحليب، اللي ما يحبش الحليب يدير الماء، زوز كيسان تاع ما في بلاصة زوز كيسان تاع الحليب، يجي يسخف. وشي هو لازم ال goût تاع ال citron، لازم لا درتو ال fraise لازم ال goût تاع ال fraise، ما تصلحش بلا ال goût. انا عندي تاع ال fraise، عندي ال goût كلشي، وشي هو بغاو ال citron. يا ولديني ما عنديش حتى ال citron، هذه شريتها مع الاخر زينت بها normalement شوية عصره تاع citron شوية ما عندي والو، درته لهم كيك فرات. اللي يدير لازم العصير تاع ال citron ولازم ال goût تاع ال citron. ها هو كي واجد la crème تاعي. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. واش راح نقول لكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنساوش ال j'aime البنات، ما تنساوش ديروا abonner، والى اللقاء في فيديو اخر.